النهاردة يا جماعة إن شاء الله هنتكلم على درس مهم جدا في كتاب اسمه Current Diagnosis and Treatment Neurology Chapter 1 بيتكلم على الإلكتروانسيفالوجرافي. تمام الكلام. الإلكتروانسيفالوجرافي عندنا أو ال EEG هنتكلم فيها عن شوية حاجات. أول حاجة general considerations، تاني حاجة when to order the EEG، findings of EEG and continuous EEG monitoring. لأن كده بداية خالص كده، بداية من الأول خالص introduction. What do you know about EEG؟ تعرف إيه عن ال EEG؟ ده عشان أجاوب على السؤال ده، ال EEG شبه ال ECG. وال ECG يعني electrocardiography، EEG electroencephalography. يعني ECG كان بيقيس كهربة القلب، أما ال EEG يعني literally يعني هيقيس كهربة المخ. تاني سؤال when to order the EEG. EEG لما يكون في كهرباء، يعني هو طالما بيقيس كهربة المخ، يبقى في كهرباء غلط في الدماغ، يعني في حاجة غلط، عنده كهرباء زيادة، epilepsy seizures. الحاجات دي كلها تتقاس بالايه EEG. ده في الحالات دي ممكن نطلب EEG. كان كومنت اون EEG مونتاج. هنشوف. طيب at the end of the chapter you should know the following: the idea of EEG in recording, the technique of EEG monitoring, uses of EEG for diagnosis, observations reported by EEG، وأخيرا uses of continuous EEG monitoring. فكرة ال EEG في الريكوردينج إيه؟ زي ما انتوا شايفين في المنظر ده، الماوس هنعلم هنا، دي إلكترودز محطوطة على السكالب. تمام؟ السكالب من فوق زي ما احنا شايفين. فهو إلكترودز يعني وظيفتها هنا في ال EEG إن بتقيس الكهرباء ما بين 2 points، مثلا FP1 to F7، F7 to T3، T3 to T5، T5 to 01 أو O1 قصدي. فكل خط من دول بيتعمل له سطر في الاي اي جي. هنشوف دلوقتي التكنيك اوف اي جي مونيتورنج زي ما احنا شايفين هنا اهو. بنجيب الكترودز نحطها على السكالب، تمام، تبين المنظر ده. بيستخدم الاي جي في الدايجنوزس في ايه؟ طبعا قلنا قبل كده سيجرز وابيليبسي. طبعا عايزين حاجات بيكيولير يعني. قال لك الدايجنوزس and classification of seizures and epilepsy syndromes determining unknown structural, functional and metabolic disorders, unexplained coma or brain death, neurologic syndromes زي Creutzfeldt-Jakob disease, subacute sclerosing encephalitis, etc. أخيرا cerebral perfusion during carotid endarterectomy. أثناء عملية الاندارتريكتومي، تسليك الكاروتيد، بنشوف يعني عن طريق ال EEG الcerebral perfusion أخباره إيه. طيب أول حاجة تاني بعد كده نتكلم على observations reported by the EEG. هنلاقي إيه في ال EEG؟ هنلاقي في حاجة اسمها background activity، هل هي normal ولا abnormal. تمام. فوكال في الحاجات دي يعني في التخصص، اما اتخصص بعد كده في الاي جي او في النيورولوجي بعد كده قدام نعرف الحاجات دي موجوده ازاي. فوكال فيتشرز، في فوكس لاي ابيليبسي، اي فوكال ابيليبتيك بوينت يعني، او هل في سيمتري ما بين الاجزاء وبعضها. epileptiform discharges، sleep architecture، خدنا في حاجه السليب باترنز دوت السليب بيأثر في الاي جي. hyperventilation and lymphatic stimulation abnormalities، بنخليه يعمل hyperventilation لمدة 180 ثانية، وبنعمل له lymphatic stimulation لمدة 10 ثواني. فالحالات دي كلها بتظهر تأثيرات على الاي جي، ممكن تبان بعد كده على الاي جي يعني. طيب دي صورة الاي جي زي ما احنا شايفين فوق هنا، زي ما قلنا في الأول FP1 to F7. طبعا F يعني frontal، T temporal، O occipital. تمام. فعندنا هنا خط، مثلا اول خط عندنا من FP1 to F7 بالمنظر ده، F7 to T3 بالمنظر ده، T3 to T5 بالمنظر ده، وهكذا. فما بين كل 2 الكترودز باين خط. تمام. دي صورة تانية ليه نفس النظام برضه، FP2 to F8، F8 to T4 وهكذا. الحاجات دي نعرفها ازاي بقى قدام، نعرف نفسر الكلام ده ازاي ده قدام ان شاء الله. طيب يا ترى في زي ما كان في continuous ECG monitoring، في هنا continuous EEG monitoring. يا ترى بيستخدم في ايه؟ يستخدم في recording and characterizing the seizures and other paroxysmal spells, epilepsy pre-surgical evaluation, status epilepticus. ما ممكن تيجي له على النظار، تيجي للبيشنت اللي عنده epilepsy status epilepticus في اي وقت، فمحتاجين continuous EEG monitoring. بعد الكرانيوتومي، stroke or head trauma. طيب احنا كده الدرس خلاص.
اصل عايزين يعني نعمل شويه تشيك اب يعني، ونعمل فيدباك نعرف النظام ايه. قول لي 5 ديزيزز كان بي diagnosed by EEG. seizures, epilepsy, abnormalities, metabolic abnormalities, neurological diseases زي Creutzfeldt-Jakob disease او subacute sclerosing panencephalitis. تمام، الحاجات دي كلها. طب describe how EEG is set for a patient. ازاي بنعمل الاي جي على العيان؟ بنجيب الالكترودز نحطها على السكالب بتاعت العيان زي ما شفنا في الصوره اللي قبل كده، وبنقيس ساعتها الكهرباء ما بين كل الكترود والتاني. وفي حاجه نسينا نقولها في الاول خالص، ان في الاي جي الفكره هنا ان هو بيقيس كهرباء المخ بالمايكرو فولتس او يعني فولتس قليله جدا، وبيكنسل الاوتر نويز بتاعت الفولتس. وانت يوز كونتينوس اي جي مونيتورنج، مثلا اشهر مثلا ستاتس ابيليبتيكس، بري سيرجيكال ايفالويشن اهو، بري سيرجيكال ايفالويشن. تمام، شكرا يا جماعه، السلام عليكم.